اي يمسيك بالخير للاختي. هاي هاني قعدت، هيا عاد كيما وعدتني، قلت لي كل عشوية كليمة زمنية من قاع الخابية قبل ما يدنس البراق. ايوه بي اختي، نكمل اللي في يدي ونجي لله نجبدلها كليمة زمنية بلدية على كيف كيفها. اي هاني نستنى، تبطاش عاد. يا ولادي اهفتوا علاش هكا باش تجيو فوق كسكسي العولة؟ اهفت اهفت واعمل مخك ويزي متفركيح. قلتلك اهفت وريز، السوف تتباع برزانة. هذه كليمة أشهر من نار على علم، وهو فما واحد ما يقولهاش، تتقال على القليلة مرتين ثلاثة في النهار. أنا نسميها كلمة تشيح الريق. يا غلبة هو الذين يذن وطولتي ماهيش محتوتة. هيا يا جماعة نبقيكم بالخير.